حاجه. لكن لا نورم تتقول ان لي بيرسوناج اللي كيديفلوباو في ليكسبرسيون كريت هما لي كات بيرسوناج. شكون هما؟ انتيغون في الترتيب، انتيغون، كريون، ايمون، اسمان، على حسب يعني التفاعل ديالهم في القصه. يعني هذا هو الفرق ما بين لي بيرسوناج ديال انتيغون القصه وانتيغون لا تراجيدي. انتيغون لا تراجيدي شنو كيتزاد عليها؟ كيتزاد عليها لو برولوغ، لو كور اي لو باج. واحد ثلاثه ديال لي بيرسوناج اللي هما ضروريين. وكاين لي ميساجي، وكاين اوريديس، وكاين لي غارد. هادو غنهضر عليهم سميتو. انا غنمشي دابا غنهضر من اول حاجه لي بيرسوناج كي سون يعني هما من الخصوصيات ديال لا تراجيدي، كي سون ليي ا لا تراجيدي. هما ثلاثه ديال لي بيرسوناج. اول واحد قلنا هو لو برولوغ. لو برولوغ هاد الكلمه جايه من كلمه اغريقيه، وان فوا غنشرحها لكم غتفهموها شحال سهل. برو هي افون، ولوغ هي ديسكور. يعني هاد البرولوغ شنو الدور ديالو؟ الدور ديالو بحال ملي كتمشي تقرا شي كتاب وكتلقى فيه بريفاس، مقدمه صافي. مقدمه كتشرح كتقدم لك الكتاب ولا الكاتب ديالو وشنو سميتو. غير هو البرولوغ هو مقدمه ديال التراجيدي، لكن هو عنده ادوار كبيره على زعما اكبر من المقدمه العاديه في الكتب. علاش؟ لان قلت لكم هو لو برولوغ في المومون ديال هو اللي كيدير ليكسبوزيسيون. اذا عقلتوا ملي كنا تنهضروا على لي 3 كومبوزون دو لا تراجيدي قلنا كاينه ليكسبوزيسيون، من بعدها كاين لو نو، من بعدو كاين لو دينوم. ثلاثه ديال الحوايج. قلت لكم ان في ليكسبوزيسيون كيخرج البرولوغ باش يقول لنا كلشي. بحال كيجي من الاول، يلا دخلتي انت المسرحيه خلصتي جلستي كيقول لك شوف هاد القصه هو البطل وها هو اللي غادي يموت وها هو اللي غادي يعيش. بغيت تجلس تتفرج مرحبا بك، ما بغيتيش صافي انت عرفتي كلشي، يمكن لك تفضل بخلاصه. هذا هو لو برولوغ. ما كيخليش شي حاجه ما كيقولهاش لك. فانت من بعد شنو كتولي؟ علاش كتشوف القصه؟ كتولي تشوف غير داكشي اللي قال لك لو برولوغ كيفاش غادي يطبق. بحال دابا انت مثلا عارف من البدايه، عارف شنو هي النهايه، لكن انت بغيتي تشوف غير كيفاش غادي نبداو من ديك البدايه وغنوصلوا للنهايه. يعني انت عارف شنو غادي يطرا، بغيتي تشوف غير داكشي كيفاش غيديفلوبا. ملي نقول لك مثلا انتيغون غتموت وغيتبعها ايمون، انت كتشوف انتيغون مازال واقفه وايمون مازال واقف، كتقول هو بغيت نشوف هاد الجوج هادو كيفاش غيموتوا. Tout simplement. Nous le prologue du grec pro, avant, ou log, discours. Et la première partie d'une œuvre littéraire ou la première scène d'une œuvre dramatique faisant office de préface, d'introduction et de préambule et servent à situer les personnages et l'action de l'œuvre en exposant divers points essentiels à connaître pour l'intelligence de la pièce. L'intelligence de la pièce, الذكاء ديال المسرحيه. شنو كيعني الذكاء ديال المسرحيه؟ يعني لو برولوغ جا قال لك ها هي سميتو الانتيليجونس، يعني التطور. ما كنقصدوش بها الذكاء ديال سميتو، كنقصدوا بها التطور ديال القصه. هذه اللي شرحت لكم دابا. ملي قلت لكم انت عارف هذا غيموت وهذا غيتبعو، ولكن انت بغيتي تشوف كيفاش غادي تطور هذيك الاحداث باش نوصلوا لهذا غيموت وهذا غادي سميتو. بحال ملي كنجيو ان شاء الله من البرومي، مثلا انت كتكون جيتي دخلتي السيزيام كتقول ان شاء الله انا في الجهوي بغيت نجيب 18 ولا بغيت نجيب 17، هذاك الهدف ديالك. وكيجي شي واحد كيقول لك ها انت ان شاء الله كتنعس في الليل كتحلم شي حلمه زوينه انك جبتي 18 ولا شي حاجه، وكتنوض الصباح كتقول صافي انا ان شاء الله هذا انديس من الله سبحانه وتعالى اني نجيب 18، صافي غادي نوض نخدم. فهمتيني؟ فاش كتنوض تخدم هذيك 18 هو هذيك هي الانتيليجونس، كيفاش غتوصل لواحد الحاجه اللي انت شفتيها في الاول. يعني لو برولوغ جا قدم لينا سميتو، انت شنو كيبقى لك؟ كيبقى لك كيعطيك النقط الاساسيه باش تشوف هذيك لا بيس كيفاش كتطور. يعني الذكاء ديال هذيك القصه كيفاش غادي وكيتزاد لانتيليجونس دو لا بيس. يعني هو كيجي كيقول لك هذه انتيغون شنو غدير وشنو غدير، هذا ايمون شنو الدور ديالو شنو الدور ديالو، اوريديس اللي كتبان لك راه هي في الجنب ما كدير حتى شي حاجه، غتسنى غير يجي الميساج يقول ان ولدها مات باش تنوض تنتحر. كريون اللي تيبان لكم جالس راه هو لو روا دو تيب، ها هو جالس بوحدو وواحد شويه غادي ياخذ واحد القرارات، وانت شنو كتبقى تسنى؟ كتقول انا دابا عرفت كاع هاد لي بوين اسينسيال، دابا خصني غير نشوف لانتيليجونس دو لا بيس. هذا هو الدور ديال لو برولوغ. مفهوم؟ من بعد كيجينا لو كور. هنا بين قوسين الناس اللي شافوا القصه، حيت انا حطيت اللين ديال القصه انتيغون كامله مترجمه باللغه العربيه، كاين
كاين في لاباج ديال الفيسبوك فريمون اناليز، ما حطيتهاش في البلوغ وفي القناه ديالي في اليوتيوب لان ماشي ملكيه خاصه، هذاك شي واحد اللي ديفلوباها، ما يمكنش لي انا نهزها نحطها. يعني لو بغيتو تشوفوها غدوزو من لاباج ودوزو نيشان اليوتيوب، ولا اوتوماتيكون في اليوتيوب الا طابيتو اونتيغون غتخرج لكم القصه سميتو. وبين قوسين قلت لكم راه هذاك جون انويل هو اللي مثل الدور ديال كريون في هذيك المسرحيه. والخلط اللي كيطرا هو ان واحد الشخصيه لابسه الابيض كتكون في الاول وفي سميتو، هو اللي كيلعب جوج ادوار، كيلعب الدور ديال لو برولوج وكيلعب الدور ديال لو كور، غير هما راه جوج شخصيات اللي مختلفين، غير ربما تما في المسرحيه ما قواوش يعني الممثلين بزاف، شدوا هذاك الممثل دار الادوار بجوج. يعني ما تشوفوش دخل في الاول تصحابوا لو برولوج راه هو لو كور، لا لو برولوج راه بوحدو ولو كور هو بوحدو. لو برولوج قلت لكم كيكون في الاول كيدير ليكسبوزيسيون جينيرال.